الاستقلال سبق لي وقلتها، نصونوه بأمرين: جيش قوي واقتصاد قوي. قد ما نقوي الجيش والهيبة نتاعو، قد ما نقص من الأطماع نتاع الجهة الفلانية ولا الجهة الفلانية ولا الجهة الفلانية. ماهوش جيش اللي يقوي باش يعتدي. التاريخ يشهد للجزائر المستقلة من مارس 1962 إلى يومنا هذا، عمر الجزائر ما خرجت من الشرعية الدولية، عمر الجزائر ما تعدات على واحد. تعداو علينا وهجموا علينا، ولكن احنا لا، ندافع على ترابنا فقط. إذن نقوي الجيش، وتقوية الجيش ما هيش باش نسيطر على منطقة ولا نسيطر على جيران ولا لا، باش نحمي أرضي اللي ضحاو عليها قوافل.